ماشي قلبي يبكي بالدم، باقي جرح يزيد، باقي الفم يبتسم، باقي خلي عندك نور وسط الهم، باقي souvenir كيف الوشم وسط اللحم، باقي طايرين نسور فوق الجبال، باقي رجال، باقي ولاد حلال، باقي تبتبيت هاوي قلب نشوف الجبال، عريانة قلم تونس برد الليل طول. Rien n'a changé, crier policier, jeunesse instrumentalisée, dévisée, faux problèmes aiguisés, visage déguisé, trace. شخصيتي ما تتقمص، كنت تعس وليت تجس، تحب تكبس يزي بهامتي، خمسة في عينيك كنت تحكي جهامة، اجا بحذانا اقرا وترانا يلقى محمانا يا نرشيس، ما على بالنا بالجبانة، خرج محلانا، تغلط نتقلبو ما نتغلبو، يحسب البكوش اللي مينو في قلبو، يحسب. Rest in peace. C'est un freestyle exclusif sur Tunisna TV. C'est la West Side Papi. C'est ça, yeah. M&O le Don Better Calif. You know what I'm saying? Cookie G Hey يا نرجع بيك التالي قبل ما تعرف الدون، وقت اللي كنت تبكي كنت تسمع توني براكستون، صغير راسي مطبس عينيا في سبدرية، سارح ندامك مش عارف وين باش تهزني السقاية، وقت اللي كنت نقف نستنى المترو تبراكيت خاطر لابس lunettes تقول اديلو، في راسي برشا تصور قعدوا ما ماتوش، كي نتذكر الزمان وين يعيش فيه اللي ما عندوش، ما عرفت رجل كنوز ولا كلاب ما يتحسبوش، ضيعت وليعت كليت من الدنيا برشا كفوف، عشرة سنوس عمرها ما كانت مشكلتي فلوس، على l'époque عطيتك الراب وانتي ما عطيتوش، ما تغركش تصاوري ما يغركش ال succès، ما يغركش les affiches على الحيوط collées، عندي عامين من اللي ولاو يتباعوا ما سيدي، ما كنت واحد من المنحرفين اللي صنعتو ال cité، حبيت ننظف mes bons، حبيت نريسكي ب mes sons، صاحبي c'était de mon camp. I'm a fucking the don, I'm a M and O M I N O B, represent my niggas من ال B O criminal G. This is my underground Only West Music 213. On est pas à l'aise. Street art. ال cité المفجوع، سمعت الاخبار موجوع، مانيش مصدق الخصي مرفوع، الدنيا بيا تدور ما نجمش نقوم، تلمو مصدوم خون، نحس في روحي مهبول، امي قدامي c'est larmes coulées, il faut trouver une solution frère pour s'évader loin de la cité, ces qui m'ont balancé, je voudrais les حليت عينيا loin de la famille, je te jure papi, c'est pas la belle vie, c'est la حاسوني clando في بلادي, même les frères les potes m'ont pas soutenu, t'inquiète مانيش حاطط في قلبي، هذاك علاش خويا ربي فرج كربي، اصلي عربي حربي صاحبي راني بلدي، الرجلة تقرا عندي شطرة ولدي. تصور خاطر في امريكا باش علينا. Hey yo, listen to me, Chris Brown. Salam on them. You know what I'm saying? Hey, hey, hey. Flow like a toxic crazy like a rocket flack any more killable phenomenon متكيف بلاك with same motherfucker with me don't fuck it يخرط ما ما don't my nigga and I rap my man, represent my street, represent my man, represent my clique, represent my clan, represent, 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 represent. Fool like a Wu-Tang Clan, so I become a man, come on with a Birdman, sell a dirty beer music, we should go money man, I represent my street. زدت عليهم خاطرهم في امريكا، ها؟ هذيا تونس ماضي بتعبي تستك غطي شد بلاستيك رابك انت من كلاستيك، راني مخنوق غلامي ينفخ شلبوك، قداش تسوى توني شريك اجا خبيعك في السوق. يا خويا يا اخي ما تبدلش حوايجك خويا كي تجي ترقد ما تنحيهمش. زيد شوي. ها؟ لا راه وريها ليه، وريهم ليه، وريهم يا خويا نحي انزعني كيما تنحي حوايجك خويا، سيبني خلينا نمشي نشوف اموري، تشد هاي هاي. نحسك par exemple انت وديل 15 وما نعرفش شكون معاك، ما حاسين عاملين معناها clique واحده كيما نقولوا presque نفس الموسيقى، نفس العقليه، ديما مع بعضكم، شنو هي الحكايه معناها بالضبط؟ والله كيفاش نفسر لك معناها انت international الحكايه، معناها اي rappeur عنده الفاميليا نتاعو، معناها عنده المافيا نتاعو، عنده ال gang ال clique، كل واحد كيفاش يسميها، فهمني؟ par exemple توا الحاجه اللي لمتني انا مع 15 مثلا، ناخذو 15 فهمني، وال 15 معناها عبد معناها فاتت الموسيقى فهمت، ما عادش موسيقى ولات صحبه ولات خوات، شدينا معناها عملنا تعدينا vacances مع بعضنا في سويسرا نتاع تونس معناها تبدلت الحكايات برشا حكايات فهمتني ولا. Donc ال clique فيها كاليف، تنجم تقول معناها ما عندوش يمكن 3 شهور من اللي بدا يعمل راب، فهمني؟ وماذا بيا معناها كان on découvre après، فهمتني، مع بعضنا باش نفهموا اللي معناها عبد عنده ما عندوش 3 شهور، فهمتني، بدا يعمل راب، فهمني؟ اي voilà، نجم يسكت برشا كي بولوس. Donc فما سبوي بوي زاد كيف خليته معناها كي قبل ما ندخل انا الحبس معناها خليته niveau مش فهمت عادي. قبل كنت فاقد فيه الامل بصراحة، فهمني؟ كيما انا قبل كانوا فاقدين فيه، فهمني؟ قبل كنت فاقد فيه الامل، فهمني؟ كي خرجت معناها قاعد نسمع في حاجات تقدم يعطيه الصحة معناها بالرسمي niveau معناها، فعنده غنية نسمعها، فهمني؟ عنده غنية نحطها في التليفون ونسمعها، فهمني؟ فما فرانكي اللي خرج الكليب نتاعو زمقتال هنا، فما كانز كيما تفهمنا، فهمني؟ c'est بابي voilà la West Side. الموسيقى اللي تعمل فيها شنو هي بالضبط؟ الموسيقى اللي نعمل فيها هي موسيقى باهية معناها، que ce soit old school، new school، house، trance، reggae، اي حاجة معناها باهية نعملها، فهمت؟ هي ما كيقولوا امينو شنو هي الموسيقى اللي نقولوها généralement؟ Dirty South normalement هكا ماشي. لا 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 لا، ايه العباد هكا في بالهم معناها. صلح كان معناها كان بصلح. Voilà، مانيش ياسر Dirty South، يمكن تسمعني ياسر في تلك الاغنيات كيما Loin de ce monde، ما نعرفش، فهمت؟ اكل اللي هكا d'accord chanté معناها، فهمني؟ كيما مينو كيما في الالبوم بالضبط معناها mi-ange mi-démon، معناها تعبد انسان اكل باهي واكل ال démon فرد وقت، اكل الخايب هكا شوية كيفاش. ويني كونسيرات؟ ويني نذكرك عملت concert في ال quatrième art وقت، فهمت؟ وين هو مينو في الحكاية هذه الكل؟ معناها كي رجع توا par exemple est-ce que عندك des dates؟ Est-ce que بلاد ماهيش بتاع كونسيرات معناها. علاش؟ بلاد ماهيش بتاع، خاطر كي خرجت انا من غير في بالي باش نلقى au moins ال terrain حاضر، فهمني ولا؟ Donc باش ندخلوا direct معناها الالبوم باش يخرج، كليبات باش تخرج، كونسيرات باش تتعمل، فهمني؟ تلقى معناها البلاد داخله بعضها تقول GTA، فهمت؟ قتلوا بالكرتوش معناها برشولايه سايبونا سلاح وكاو، فهمت؟ ما عادش فيها ذي راب وموزيكا. خطير الكلام اللي نقول فيه راه خطير. نحكي معاك خطير تاع الاخبار، عرفت اختي؟ فهمني؟ Donc بلاد ماهيش بتاع، ماهيش presque نتاع حتى شيء توا، فهمت؟ بلاد تقتل الطموح كيما نقولها. تونس تقتل الطموح، برشا شدوا معايا على روح صاحبي البلافي والمذبوح des criminels qui m'entourent. اسمعني ايزي. مادام انت عطيتها كاع، علاش ما ندخلوش في وسط ندخلوا في وسط ال cabine الغاديك من داخل ونعملوا حكاية؟ ها تمشي تحضر روحك تلقى لنا امورك، شكون باش يدخل، هو ولا انت ولا الزوز ولا كيفاش؟ كيما تحب كيما تحب كيما تحب. كيما تحب انت الاول كليف. Voilà vas-y. انت دوش انت قبل هاي برا رجل امورك. وحلتني صاحبي ركبتهم لي. 0687 ma naissance, ma vie se balance entre le crime et la violence. Je défonce les flics sur mon chemin, cagoulé pour héros, H24 Faya. Destination des States, près de mes frères. Ici mes ennemis, t'as bien galère. 17 piges, mon ange a volé, direction le ciel, je le reverrai jamais. T'inquiète gros, j'ai déjà choisi mes frères. On m'a balancé une fois, ça sera la dernière. Ici c'est pas New York, c'est l'Afghanistan. Faya jour et nuit à dents, juste pour passer le temps. J'ai les couilles gonflées, j'pisse du jean. مجنس تونسي ونعيش l'American dream. My dream c'est que tu laves mes chaussettes, tu nettoies ma mère cool, tu me roules ma cigarette, ça pète. Dans nos streets c'est la crise. On a vendu de la weed pour faire du bling bling. D'origine marocain, ما ننساش الكيف. نحب نولي calife à la place du calife. Balance un petit truc à l'ancienne, نرجع بيك التيلي. Ici c'est la West Side, c'est pas Compton ni LA. J'ai perdu mon innocence ملي غنيت ملي دخلت dans le game rappeur جدد الصف من تيلي. All eyes on me, retour au gangster rap à la Snoop D. d'un petit criminel من غير ما تشوف ال casier judiciaire. J'ai la gueule danger, le cœur d'un gangster. تولى وش فينا اللي باش تكبر تعطينا يا اخي، خلصنا بالاربعة والحبس فرح بينا. كثرت المينا مينا ونسينا اللي فما جونتا قاعدة تدور. اعطيني دو تاف بابي كميتين خد بيهم الموتورة كمل رابي ما نسكتش. برشا الناس ما حشمتش ما فهمتش اللي نحنا اللي ساري understand bitch. C'est la banlieue west music مش bad boy entertainment. So don't get it and fuck the building goddamn. توا ايمينو باش يعطينا شوية زقزقه عصافير وريقه كي فهمت. هذا باش يقول لك اللي الحبس ما يعلمش، فهمت؟ كونت معناها علموا برشا جيتاره وهكا ولا لا؟ على القليلة ربطيه نتاع شيء يتعلم فيها الجيتاره ويروح اموره واضحه، نجم يخدم على روحه. لا اسمع اختار، لا لا، ما تسمعش كلام، ما تسمعش كلام، يفدلك عليكم، ما تعملوهاش يا جماعه، ما تعملوهاش. اسمعني باهي، شنو باش تعزف لنا تو؟ شنو المعزوف هذا؟ والله مانيش اللي pro الجيتار دي، كان انت ياسر ديما تلقى نباره. نبارة، إيه، صحيح. كان guitariste خويا غول ياسر، راني بيم ياسر، انا بيم، اما نلعب جيتار وكان عجبك عامل جو يا خويا، سيبني يا خويا عامل جو. نعيش في بلاد الكتف والفلوس ينو، هوني وين الناس تمشي وتتحرك الروبو، وين البوليس يجري ويجري انك باش يرفد على الناس، والناس ما هم فاهمين والو، no no. نعيش في بلاد الكتف والفلوس ينو، هوني وين الناس تمشي وتتحرك الروبو، وين البوليس يجري ويجري انك باش يرفد على الناس، والناس ما هم فاهمين والو، no no. إيه. شدوا الشباب اللي تكيف زاد لحطوهم في الحبوسات، سايبوا لي هربوا بملايين من البلاد ينو. نعيشوا ب système الساق تغرق ساق، ونيول واحدة واحدة صاحبي تمشي وتت يزي. شدوا الشباب اللي تكيف زاد لحطوهم في الحبوسات، سايبوا لي هربوا بملايين من البلاد ينو. نعيشوا ب système الساق تغرق ساق، ونيول واحدة واحدة صاحبي تمشي. ماني قلت لك يزي. جيب الكالة جيب الورقة برم عينني مش بالزرقة، هذا شقال حمزاوي والشباب في الجرجاني معلقة، يدرشحوك ويهزوك من بعد يحطوك في بلاصة وين فيها يعذبوك انت وامك وابوك. نعيش في بلاد الكتف والفلوس ينو، وني وين الناس تمشي وتتحرك الروبو، وين البوليس يجري ويجرمك باش يرفدها على الناس، والناس ما هم فاهمين والو، no no. خلي يقولوا واسيهم، خلي يقولوا عليا مجرم. يزي هذاك أو peace and love. والله مافيا. ولا ليه اسمع، ليه تعلمت برشا حاجات. شو هذايا par exemple؟ اسمع هذا. كل إنسان عنده غناية يرجع بيها أيام وسنين، فيها ماضي فيها رواية فيها أيام حلوين، فيها قصة فيها حكاية فيها ذكريات ماشيين، فيها بداية فيها نهاية فيها تتذكر سنين. شوف الأيام كيف تجري تمحي الأحلام، والأعوام اللي مشات تعدي أوهام، صوت الأيام موسيقى ترجع الأحلام، عيش الأعوام نتذكر شي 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 ما. La musique nous ramène à mes plus belles années, ces années d'insouciance où on savait rêver. موسيقى تفكرني وتحسسني وترجعني. À l'époque انهم اشهر غنيات. اللي تعرفوا بهم، تعرفت بهم ال génération القديمة في les années 90. Bon هذيك نعطي دم نطيح فم هذيك. نكسر فم. نكسر فم. يولي وجهك كيف البوم. شنو وقتها ضربت على الاخر على الاخر. تسال العباد. تسال في انا. وش بها تسميت على العباد اخرين ما سماش عليك انت كيما غنيت كيما فريد زاد. Bien sûr، فريد خلطت على 2005 خرج هذيك عباد في تركينا. عباد في تركينا، فما انترنت، فما برشا حكايات. انا نقصد حتى فريد كي خرجها ثم تسميت على عباد اخرين نفس الغنية ما يحسبوش هو. Quand même فريد خرجها في 2005، انا راني كتبت نعطي دم عام 96. وقت اللي فما واحد برك نتذكر انا معناها خارج غنايه في الراديو اللي هو سليمان رناؤوط عام 92، احنا صغار. 92 exactement، اللي هي برا كيكة ديما ديما ماشي. فهمتني. وبعد 96 وانا عمري 18 سنة فهمتني كتبت الاغنية هذيك وما فماش لا انترنت لا فيسبوك لا حتى شيء، معناها حتى التسجيل ما سجلتهاش فهمتني. اول titre معناتها عملته تيمان هو هيب هوب في الدم، معناتها خرج officiellement بتيمان، وبعد تيمانو Wanted زومزوم. زومزوم غير التالي جاتني فرخ صغير احلامي كثرت وعارف اللي ربي كبير. برشا تيتروات donc اللي ضربوا وقتها y avait pas internet، كانت معناتها تتعدى من يد ليد، و même temps فما وقتها تيقيرو ماما تاع ولاد بلاد، تيقيرو ماما تيقيرو ولد بلاد تيقيرو، فما philosophe نرجع سنين التالي، فما وقتها même l'époque هذيك خرجت فيها معناتها la matière وبدات تتحرك العباد، والعباد بدات تسمع من غاديك تخلقوا رابورات اللي اليوم معناتها on va dire presque معناتها في كل حومه تلقى واحد minimum ولا ثلاثة ولا اربعة مغرومين بالراب وماذا به يعمل راب، و ça viendra le jour اللي باش يعملوا راه، خاطر مادام تحبوا la base راك باش تخلط تعملوا معناتها. اول local صارت عملت فيه concert ولا spectacle نتاع راب، صارت فيه partie، هو فما maison jeunes هنا في سيدي بوسعيد. اي قداش 80 94 95 95 95 95 في maison jeunes هذه تاع سيدي بوسعيد. تاع سيدي بوسعيد. الوجوه اللي رابيت خاطر هي كانت scène نتاع جو، ومن بعد صار freestyle في الاخر improvisé معناها و spontanément صار، فهمتني؟ ومن بعد الوجوه اللي نهارتها غاديك الكل كلها ولات des rappeurs. واضح. فهمتني؟ باهي واضح. جيت باش نذكر حاجة. Dédicace في l'événement هذيك التشيبو الوليد من اول ولاد بلاد اللي صارت اللي معها تشيبو وليد تو في امريكا، وبرشا لا اله الا رسول الله راب تو داي نزار وزولا زولا وزيكو dédicace زيكو في كندا توا، dédicace زاد الزولا نسلم عليه برشا، اللي هما كانوا معناها من العباد اللي حركوا، والدي جي نتاعهم ديما ننسى اسمه انا تاع راب تو داي، لا حسيب dédicace ليه. Juste حاب نقول حاجة، ثم des anciens presque الناس presque يعرفوا بعض، ثم خاطر scène لمتهم peut-être وتقابلوا، je suis sûr et certain اللي ثم برشا رابورات قدم بالكدا بالكدا كانوا يخدموا في حوامهم وما peut-être ما طلعوش في كونسيرات ولا كانوا في كونسيرات في حوامهم وما تقابلوش commercialement parlant معناها sur scène مع العباد الكل، خاطر ينجموا يتفرجوا فينا ونجموا يبداو يقولوا شكون Dédicace ليتشمان بالله. Voilà dédicace العباد اللي عملوا راب الكل ونجموا ما نكونوش ما نعرفوهمش، ما نجموا نكونوا ما نعرفوش اساميهم، فهمت؟ في الحوام الكل. كنا فيلوزوف تو بيج سيتويشن وتيمان و كنا نخدموا برشا solidaire مع بعضنا، و sur scène كي تبدا فما concert هما يستدعونا احنا ننفيتيهم كيف كيف، فهمت؟ يعني كنا من قبل مع بعضنا وخيان وفماش مشاكل، يعني كيما يحكيو معناتها كيما يحكيو. Question مادامني متذكر، توا نشوفوا في الراب، توا الراب فيه برشا سبان، فيه برشا كلام معناها احرش وكل ما شيء اللي هو في ال culture hip hop عادي جدا، après كل culture وعندها المقومات نتاعها. قبل ما كانتش كيف هكايا، معناها ما كانتش الكلام كيف هكايا، تراوى حاجة عادية والا لا؟ هو قبل كوكي، هو قبل معناتها احنا déjà قبل معناتها ما نجموش نتكلموا معناتها حتى كي نغنيو ونكتبوا معناتها ما نطلعوش في les concerts الكل، مش en plein public معناتها نلموا صحابنا كي والمغرومين بالراب معناتها يجوا يسمعونا كي. تنجم تقول بالسرقة نخدموا، فهمت كيفاش؟ توا puisque liberté d'expression وتحلت شوية البيبان، فهمت؟ توا كثر الكلام الخايب، وماذا بينا نقصوا شوية خاطر فما برشا صغار توا تسمع فينا، فهمت كيفاش؟ نخدموا ماذا بينا ديما deux versions dirty، تقعد هكا اللي كنتي وفهمتني، ولل public خاطر فما برشا génération صغيرة ما نحبوش نسمعوهم الكلام الخايب، بالعكس احنا معناتها voilà. surtout les générations جديده، فهمت كيف؟ ماذا بكم انتم تحطوا اليد في اليد وتحط اليد في اليد معنا، نعملوا نقابة ونحسنوا وجه الراب، فهمتوا، نعطيو وجه باهي للراب. وزارة الداخلية وللبوليسيه، رانا ما نكرهكمش وانتم ما يلزمكمش تكرهونا. ماذا بينا مع بعضنا نحاولوا نلقاو حل باش نقدروا بعضنا ونتعاونوا مع بعضنا، والرابورات من غير ما نبداو معناتها تبعثوا في message نتاع رد بالك وما تعملش هكا وراه مش نعمل لك، ça sert à rien، معناتها on est plus grands que ça. نحاولوا نلقاو solution باش نتعداو، on dépasse tout ça. نحب نحكي حكاية لجماعة الوتري، معناها الكلهم على بعضهم، نقول لهم اخطاونا، اخطاوكم من الراب. نعرف على خاطر الراب قلب بكم ويحكي في مواضيع ما تنجموش انتم تقولوها، فهمتني يا اخي؟ قعدت لكم غصة في قلوبكم، تحبوا تدخلوا في الراب، اما راهو الراب موش نتاعكم، راهو نتاعنا نحن. شدوا عودكم وجيتاراتكم وفيولوناتكم وسايبونا الميكرو نتاعنا. بومبا غاز وبترا والخدمة هي نترة و braquage ات وسرقة والمشاكل. مادام تلاقينا غاديك نكملوا dédicace، نكملوا الحلقة نتاعنا، نخليكم مع rubrique old school versus new school. البوس ارهابي والدبلات عليك مانيش غوابي، dédicace لصحابي قولوا لاصحابي صبها وبلاك، قولوا لكلابي اللي تنبح على الشارع، قولوا لحسادي صبها وشاك، hip hop رجليال وشيخه مايكروفون شاك، قولوا لاصحابي صبها وبلاك، قولوا لكلابي اللي تنبح على الشارع، قولوا لحسادي صبها وشاك، hip hop رجليال وشيخه مايكروفون شاك. قدري بين الناس، قدري في وسط الاحباس، قدري وانت تلقى مركوزه دبوسه والكاس، قدري دوما حومه قلبي مع الجرومه، اما ديما كنت للبيانك ولا حكومة، من الاخر كنت لاي واحد ناقص رجله، كنت للمنافقين اللي تهوى عصا العجلة، كنت للي قالوا فيا غفرت ولا بلادي حالة سقاط واللي حكموك سخاطة، خسارة يحكم في الكرسي كبار سباطة، صحة صحة بنام، صحة صحة بغلوكس، سون كي دي على زلاتان، عربي حربي عربي دولوكس، 500 كاوازاكي، جيب الكاكي، on vient foutre دعوة دعوة، les rageux se démaquillent، bombastique كيما شاكي، fuck I'm not a lover lover، un flow un peu zarbi صاحبي، me le à fond dans ta un son pour les Youva Youva، تونسي جزائري مغربي، brûlé Mister Yoga Daga Aboka BALTI. الواحد شوف باري la réalité، لا بنوش وسطلا راهي تدور صوبيتي، بلاد الشيطان خويا c'est la vérité، حوالينا انا يا خوتي. اعرف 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 اسمع حس والسب والسب مرة ثانية. No matter how hard you try, you can stop me now. Get a bounce on in the back, do or die. No matter how hard you try, you can stop me now. Hey, well, hey, well, hell. No matter how hard you try, you can stop me now. Yeah, check. مش في سكاتك، هاكي كلامك، هاكي تحكي عن المستقبل ما صارش قدامك، مش في كلمة، كلمة حلوة بريئة، عم نعيد في المعنى واللي قصد المعنى قد تحكينا جامي تسمعنا، ما لقيتك شدة، تحب تنحاها، تحب تخليها، على كيفك مش كل شيء على كيفك، كيف تثبت الفس، كيف معقد دونك قبل نعقد معظم الوقت مقت عليك تسأل وعليك ما يسألش بدل ما توحد، كيف تمشي مجتمع نصحى وما تمشي، ما لقيتك مرة أخرى أنا مانيش قاصد الفخر قاصد، ربي اللي يعمل الخب يعكس بالظهر، دار دارك ركبوني بالدار، حد ما هو دار، حد ما هو نظيف، والضعفة مش في اللبسة ولا مال برا يرحم تقرب ولا كي تغلط ما تعاودش تكرر، زيد خاطرني ناقص، أما شي ماشي ويزيد ما تنساش الزيد، زيد ما كنتش باش تفهم خاطرك زايد بلاصتك مش بلاصتك، تديهاش كلمة في بالكش السكش، على ما تغلط وما غلطة ما تعلمتش بالك تعرف، ما ظهرني كي تغلط لازم تستعرف، تيجي تعرف انت عيني تعرف وانت تعرف شي. No matter how hard you try, you can stop me now. Get emotion in the night do die. That shit is crazy. عادش تسمعونا الخنن. ها؟ تشاو الناس الكل. اقلب منظرك تلقت منه برشا ماركة تتشهر يا عمو. حيوانات توها كراسي هالكريكتا برشا كلاب في القفص استنى الامتى اكبس المشتى محلوط على الراس المعدة غليظة عمل فضة تقراص شرات الشمس العين الدين مكتفين موتنس ديما قريب يصفق بالصغير ريوس الجد معدولة كلابي شاركو عديد البرالة يحكم فيها ساركو. من أنتم؟ قال القذافي. أين أنتم؟ قصريني والكافي ويا خطاولة بالحكايات عم الثورة جرسنا من الاعتصامات تربطنا تبشمطنا ألعب راجل عشيري دودو فاصون انت مش قاعدة تحكيلي بلد في بالك ما يشوفوش ما يشبحوش واللي تفهمها سكر فمك عبي الكروش استنى في الباي يا بابا يزي. Merci, DJ. قديش فيكم من واحد ما تخرب حاسي نشوف الميزيريا كيفاش تتلبي البابلو كيفاش ما تحمل. Check it out, one time خليك بعيد انقذ مشكلة انقذ فاتشة انقذ كلام وحدي لسه بلا حدود وانتم موجود وزيد كسبة خليك بعيد من الماضي المزمن بالحاضر مدمر يوشو مالك يشد فيه قد ما تجري وتلهف ما يقدر كل حالنا عملتهم بيبي فيس يا حسرة عالثقة ولا تفكر دايز ايوه ايوه. حسرة على الرجلة ولات back in the days. يا عارف لي ساير بالي ساير لك عالم خو نغزر للدنيا من بابها مانيش عالم خو كان لسه نعيش مانيش كان لازم كنا نفرق بين ماسكن وظالم نعرف اللي ينفع ويضر 6 12 من 12 6 شهور حيدي لعبة كي لعبة اللي تقدر بيك نتيجة بكرة مولود في تونس تتعرف ببلد حفر حمرة تستر العيوب الاخرى تخليك فالهم تجر حفر ودينا ما حبوناش نتيحوا فيهم طحنا وزدنا حفرنا مش بيدينا ما بيديهم مسا في المرسى المطعم حضرت منك لكشة كيف تقولي يتلبت في الظلمة وقصة دد غادي وين خلات الديار وين تمت الدار في عودها ديار مالي دار كبيرة أما الزين باش تقصدها جرب اسمع لي قاس اسمع لي قاس وجرب يا مالي الدار قالوا الباب لا تاكلنا النار علاش حتبصمع يا مالي الدار نهرب للماء والبحر غدار زيد كل هالنا عقدهم baby face. محترف في البلادة والركاكة تستدعاني لعرسك تباص مشيك بالشلاكة في بدني ضعيف من الخزانة نعمل هذاك علاش العجوزة ما تجيب كان مقرونة هي صايفة في الميكرو انا كنت عندكو شكون اللي يفسر لي وقت طولي على التعدى في الراديو صايفة شمشة في البلادة كيف ما العادة استنيتو دوس كراف انا خيت عنكم ريس باتا انا كانت وعندي صفر في الكاسة وصلت كريك كي طلعوا 5000 في البياسة كنت ب 5000 نكسيستي نمشي الفرد تاع سيستي توا هاني قاعد ما تحركتش من السيستي افاقي في المستقبل حللكم كافيتيريا من الفقر والميزيريا انسح فيكم البكتيريا. طيب سكرين زوز عم. With Sam, a killer MC and not teacher.